بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. بكمل آخر جزء في كونسبت 1.3 جونيور 5 ساينس. هابيتات ريستوريشن. كلمة هابيتات ريستوريشن معناها إعادة الموطن الطبيعي للكائن الحي. بيبدأ بالأول كده خالص. Human activities can cause major change to the environment. الهيومن activities يعني نشاط الإنسان ده ممكن يسبب major change to the environment، تغير تام في البيئة. Human remove many plants that causes river bank to erode. الإنسان ممكن يزيل كميات كبيرة من النباتات، والكميات ديت ممكن تؤدي إلى تآكل ضفاف الأنهار، بسميها river bank to erode. Floods الفيضانات may reach further inland. ممكن تبقى بعيدة جدا للأراضي. when the wetland are drained لما بيحصل جفاف للأراضي. كل دي بسميها human activities. once harm has been done، لو حصل ضرر بقى للإنسان من الإنسان للenvironment، scientists العلماء بيبدأوا engineers المهندسين and concerning citizen معناهم المواطنين المهتمين بالبيئة work on restoration، بيبدأوا في عملية إعادة إصلاح البيئة، اسمها habitat restoration. وكلمة habitat restoration معناها عملية الإصلاح، وأنا بقول عليها it is a process of returning habitat back. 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 كمان مرة كده. A process of returning habitat back. Again. A process of returning habitat back. A process of returning habitat back. Okay. To its natural state. To its natural state before harm was done on it أو to it. بقول تاني الهابيتات ريستوريشن عملية الإصلاح معناها a process of returning habitat back to its natural state، يعني استعادة الموطن الطبيعي زي ما كان before harm was done. طيب how restoration project are done. طب ازاي بعمل عملية إصلاح؟ أول حاجة بقول repairing all parts of habitat by bringing back food and water source. أرجع تاني الفود والووتر للمكان ده and recovering shelter and space، وبرجع تاني الشلتر والايه والسبيس. طب بيقول لي ملحوظه وخلي بالك most project take a lot of work. طبعا المشاريع دي بتاخد شغل كتير جدا جدا and long time but they can have a very positive result. يعني مثلا لو حصل قطع في غابه معينه او تقطيع الاشجار عشان ارجع البيئه تاني زي ما كانت، بتاخد ايه a lot of time، وقت طويل جدا أو a long time to return back as they was. أوكي، ده الجزء اللي بيتكلم عن حاجة اسمها habitat restoration.